سلام خاوتي وصحة رمضانكم. الفيديو تاع اليوم مملحات ب la pâte feuilletée بالدجاج وشوربة vermicelle. نحطو فخار السمن والزيت، نخلوها تسخن شوية ونحطو اللحم. انا استعملت بقري، نقدروا نستعملو الغنمي. نقليوه مليح، نحطو البصل والحميصة. انا نسيت ما حطيتش الحميصة. نقليوهم شوية، نحطو حبة بطاطا ونص حبة قرعة، نخليوهم يطيبوا شوية ونضيفو لهم الحشيش والنعناع. نخلطوها، نخلوها طيب شوية ونحطو لها 4 حبات طوماطيش فريشكا نرحيوها. زدت حطيت لها الحميصة بعد ما نسيتها، ملح، فلفل كحل، قرفة، فلفل عكري. نخلطوها مليح ونخلوها تطيب بالعقل بعقلها، نغطيوها ونخليوها. بعد ما طابت لي شوية نحطو لها كاس ماء قسمة طيب لنا القرعة مع البطاطا. نحيو القرعة والبطاطا، نحطوها هكذايا في ال blender ونرحيوها هكذا. كي ترحات نعاودو نحطوها لداخل الفخار. 2 مغارف tomate purée، نديرو لهم الماء، نحطوها لداخل، نزيدو نفس الكمية تاع الماء اللي درناها في الطوماطيش ونمرقو الشوربة، نغطيوها ونخليوها طيب. نطيبوها 20 دقيقة ونضيفو لها ال vermicelle. كي طيب لنا ال vermicelle نزيدو لها الحشيش والشوربة راهي واجدة. المملحات نديرو طنجرة شوية سمن ونحطو البصل ونقليوه بلا ما نديرولو la couleur. نزيدو نحطو الدجاج، نقطعوهم على هذا الشكل ونطيبو الدجاج، نقليوه مليح مع البصل، ملح، فلفل كحل، شوية قرفة، توم powder، ونخلطوه مليح. نديرولو شوية ماء قسمة نغطيو الدجاج برك ونخليوه يطيب حتى يشرب لنا. نزيدولو ال double crème، نخلطوه ونخليوه يطيب، وهكذا la farce راهي واجدة. نحكمو la pâte feuilletée، نحطو la farce تاعنا، نزيدولو cheddar cheese ونقطعو هكذايا، نجوزو كاع هكذا. من بعد نغلقوها حتى تولي لنا على هذا الشكل. البيض من الفوق، نشبحوها بشوية زيتون وشوية سانوج، نحطوها في الفرن على 180 درجة، نطيبوها 20 دقيقة ونتحصلوا على هذا الشكل. خاوتي واش نقول لكم، جاو يقرمشو بنان بزاف، الشوربة جات بنينة بزاف بزاف. ربي يحفظكم، ربي يطول في عمركم، ونقول لكم صحة رمضانكم، وإن شاء الله يكون عجبكم الفيديو.